بالمفروض كنستعملوه في الحالة فاش كتكون ليفالياسيون نيجاتيف وما كيكونش السيركوي. دونك ايفالياسيون نيجاتيف بلس سون سيركوي. دونك غادي ناخدو واحد ليكزامبل. عندنا ا بغينا نمشيو في 5 بغينا نمشيو ل6 في 3 بغينا نمشيو دي ناقص واحد ها هو ديال ليفالياسيون نيجاتيف دي نمشيو ناقص واحد. دونك نرسمو الجدول. عندنا A B C D. عندنا هنايا حسب A هو السومي دو ديبار لي زوتر سي لانفيني. عندنا في الالغوريثم بالما تنخدمو هنايا لي بريديسيسور ماشي بحال ديكسترا كنخدمو بلي سيكسيسور. دونك في هاد الحالة هادي ا راه فيكسي. دونك غادي نشوفو بريديسيسور دو بي. دونك كاين عندنا ا كاين عندنا سي كاين عندنا دي، ثلاثة د الاسهم اللي داخلين. دونك عندنا ا بي دي. دونك لامدا دو في lambda de V égale lumine lambda de A plus l'évaluation من A le V ou là lambda de V plus l'évaluation de B D là. عفوا هنايا مش مكايناش B هنا C كاين A و C و D. دونك هنا C هنا C CV. دونك lambda de D plus L l'évaluation ديال DV. دونك في هاد الحالة عندنا lambda دو A شحال كتساوي سي زيرو L دو A V من A ل V هي 5. دونك لامدا دو سي عندنا في الطابلو كتساوي لانفيني سي في. دونك موان زان هنايا لانفيني كتساويها في الطابلو دي في كتساوي لنا موان زان. دونك هاد لانفيني مخداماش. دونك هادي 0 بلس 5 هو 5 من ا. دونك كنمشيو للطابلو كنديرو 5 ا. من بعد غنشوفو prédécesseur de C هو اللي فوالا. دونك سي عندو غير ا. دونك ملي عندو ا حيت هي بوحدها بلا ما نديرو المين. دونك لامدا دو ا وما غاديش تغير لحقاش راه السومي دو ديبار هي لامدا دو ا بلس ال دو ا سي. دونك غتساوي لنا 0 اللي كاينه في الطابلو بلس ا سي هي 3. دونك غتعطينا 3 من ا. دونك prédécesseur de D الاخر عندو غير سي. دونك ملي سي ما غاديش تغير حيت راه ما غاديش تغير من ا هي. دونك غادي تبقى حتى هي فيكس. دونك غادي تعطينا لامدا سي كتساوي لنا لامدا دو سي بلس ال دو سي دي. دونك سي دي هي 1 و لامدا دو سي كاينه في الجدول هي 3. دونك غادي تعطينا 4 من سي. غادي نعاودو زاد ليتيراسيون هنا فاش كانت لانفيني غادي نجي نعوضوها راه كاين دابا في الطابلو. دونك غادي تعطينا 3 هنا 3
و دو عندنا 4. دونك 4 موان 1 تعطينا 3. 3 موان 1 سي 2 و 2 أصغر من 5. دونك المينيموم هو 2. دونك 2 من سي، راه سي هنايا جبنا 2 من سي، 3 ناقص 1، 2 من سي. من بعد هادي قلنا صفر غادي تفيكساو، لحقاش غير عندنا واحد السومي، و السومي هو السومي دو ديبار. حتى هذا سي تعلق سي، دونك هذا غادي تفيكساو. من بعد ليطيراسيون الاخرى غادي يكون هنا 0 هنا 3 هنا 4، غادي تبدل حتى حاجه. دونك غتكون هي موان 2 هي المينيموم، دونك هي فيكسي. دونك لو كوشمون هو جوج عاود 0 2 سي 3 ا 4 سي. لو شومان من ا دي هي كنديرو كاينه دي، من بعد سي غادي تدينا لا صافي. إلا بغينا نديرو من ا نحو دي، إلا من ا نحو السير سهلة تكون سي عاد ا صافي. هذا هو بيلمان. و بيلمان فورد هو تيخدم في الحالة فاش كيكون ليفالياسيون نيجاتيف افيك سيركوي، تيكون سيركوي. دونك غادي نشوفو شي حالة اكزومبل. عندنا ا كتمشي 5 بي. شوفوني بحال هاد ليكزومبل اللي درنا دابا، نزيدو غير سيركوي 2 موان 1. هاهو لو سيركوي. دونك هنايا دي هنايا 3. دونك نرسمو الجدول. دونك احنا رسمنا الجدول، من بعد غادي نشوفو لي بريديسيسور دو سي. بريديسيسور دو سي شكون هما؟ كاين ا كاين بي. دونك لامدا دو سي تساوي لو مينيموم دو لامدا دو ا بلس ال دو ليفالياسيون تاع ال دو سي من ا سي فيرغول، ولا لامدا دو ياش دو بي بلس ال دو بي سي. دونك ا سي تعطينا 3 بي سي تعطينا 2. دونك هنا ا كاينه في الجدول سي 0 هنا لانفيني. دونك المينيموم هنا هو 3 من اش من ا. من بعد غنشوفو لي بريديسيسور دو دي. عندنا دي سولمون عندو غير سي. دونك لامدا دو دي تعطينا لامدا دو سي بلس ال دو سي دي. سي دي سي 1 سي 3 دونك 4 من سي. عندنا بي بريديسيسور دو بي. شنو تعطينا بي؟ كاينه سي ا دي. دونك ا سي دي. دونك تعطينا لامدا دو بي تعطينا لامدا دو ا بلس ال دو ا بي، ولا لامدا دو سي بلس ال دو سي سي بي، ولا لامدا دو دي بلس عفوا مكتبهاش دونك غنديرها في تحت، ولا لامدا دو دو بي plus L de B D. Donc A, B, c'est 5. C, B, c'est moins 1. D, B, c'est moins 1. Donc je connais maintenant qu'il y a A, il y a 0. Plus 5, elle s'atteint 5. عندنا لامدا سي شحال قلنا كتساوي 3. سي 3 ناقص 1 هي 2. هنايا عندنا 5 وهنا 2. دونك هنايا دي كاينه 4 موان
زين هي 3. دونك المينيموم هو 2 من سي. دونك غادي نعاودو ليتيراسيون. دونك هنايا قلنا كانت هنا لانفيني غادي تولي ديال بي غتولي فيها جوج بلس 2. دونك 2 بلس 2 سي 4 و 4 اكبر من 3. دونك غتبقى فيكس. دونك هادي فيكس. عندنا في دي عندنا سي ملي يبقى سي فيكس دونك غتبقى حتى هي دي فيكس. دونك بي هي حتى هي ملي تفيكسو هادو دونك غادي تبقى حتى هي فيكس. دونك عندنا 0 3 ا 4 سي 2 سي. دونك هذا تتسمى بالما فورد. هو كيتستعمل في الحالة قلنا فين كيكون لو سيركوي بلوس فالياسيون نيجاتيف. هاد الحالة لو سيركوي هو هذا سيمبوك. المهم السيركوي كتنطلق من واحد السومي كتعاود ترجعلو. انطلقنا من هنا غنعاود نرجعلو لهنا. السلام عليكم ورحمة الله.